السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديما في كل ما يتعلق بالضريبة المهنية أو لا تاكس بروفيسيونيل أو لا باتونت كما معروفة. في الفيديو الأول كنا شرحنا ما يسمى بالشومب دابليكاسيون، كنا شرحنا ليستوريك وشرحنا لو شومب دابليكاسيون. دابا في هذا الفيديو الثاني إن شاء الله غنحاول نشرح لا باز امبوزابل دو لا تاكس بروفيسيونيل على بركة الله. أولا لا باز امبوزابل علاش كيتبازاو هذيك لا تاكس بروفيسيونيل، هذيك لافي دو لا تاكس بروفيسيونيل، هذاك الاشعار اللي تيجيك كما قلنا في الفيديو الاول. راه الشركات ولا اي واحد مسجل في السجل التجاري وعنده الكونطرا دبي عقد كراء ديالو كيتعفى 5 سنين، من بعد 5 سنين عاد تيصيفطولو الضريبه المهنيه باش كيخلصها في القباضه. وهذيك الاشعار ولا هذاك الاشعار اللي تيجيك منين تيجيك؟ راه تيجيك من القباضه. القباضه هي اللي كتصيفطولك. ولا باز امبوزابل باش كيتبازاو باش كتجيك هذيك القيمه اللي غتخلص، هذيك لا فالور اللي غتخلص، راه كيتبازاو على القيمه الكرائيه ديال المحل. يعني القيمه الكرائيه اللي كاينه في عقد كراء كيضربوها في 12، تيزيدوا عليها لي زيموبيليزاسيون اللي عندك في المحل. وإلا كريتي شي حاجه اخرى نورمالمون خاصك ديكلاريه. من بعد راه غنشرح لكم هادشي في اون اوتر بارتي باش كيجمعوا داكشي كامل بلوس لا فالور لوكاتيف انويال فوا واحد لوطو اللي كاينين 3 ديال لوطو. من بعد في الفيديو الثالث غنشرح لكم لي طو عاد باش كيصيفطولك هذاك لافي دامبوزيسيون، عاد باش كيتبازاو على ديك المعطيات وكيصيفطولك افي دامبوزيسيون باش كتمشي تخلصها. La taxe professionnelle est établie sur la valeur locative annuelle brute كما شرحت كما كتشوفوا في لاباج. خاصك تعرف بان لا فالور لوكاتيف est déterminée pour كاينين لي زاكتيفيتي من غير لي زوطيل وكاينين لي زيتابليسمون اللي هما لي زوطيل. كاين لا فالور لوكاتيف كتحدد بالنسبه ديما لي زوطيل عندهم الكالكول ديالهم بوحدهم، ولي زاكتيفيتي الاخرين عندهم الكالكول ديالهم بوحدهم. كيفاش كتحدد؟ كما قلت لكم بالنسبه لي زاكتيفيتي الاخرين لا فالور لوكاتيف كتحدد اما بعقد كراء كما قلت لكم، اما بلا كومباريزون سوا باغ فوا دو كومباريزون. باغ اكزومبل انت عندك دروغري، واحد اخر حداك عنده الدروغري، تيديروا لا كومباريزون ديال هذاك اللي ديجا كاين تما، كيديروا مقارنه شحال كتجي و تيطاكسيو لك بحال صاحبك. Ou soit par voie d'appréciation directe sans recours à la procédure de rectification prévue par la loi 4706. كاينين par exemple نعطيكم مثال ديال شي قهوه. كاين القهوه كاينه في الشارع، وكاينه قهوه كاينه في شي درب ولا شي حاجه شي داخله. لا فالور اللي كتجي لهاديك القهوه ديال لا تاكس بروفيسيون ماشي هي هادي. هما تيشوفوا على حساب تياخدوا بعين الاعتبار البلاصه فين كاينه، وفي لا بيرسيبسيون تيديروا هاد الكالكول، تيديروا الكالكول ديالهم وتيصيفطوها لك. وهاد لا فالور لوكاتيف هاد القيمه الكرائيه ما خصهاش تكون قل من لو بري دو روفيان ديال لي تيران ولا كونستركسيون ولا اجونسمون ولا ماتيريال اوتياج ولا دوك الماتيريال اللي عندك في المحل. كاينه واحد الملاحظه بالنسبه للناس اللي عندهم الملكيه ما عندهمش عقد كراء، هما راه تيديروا لا بليبار كالكول اللي تيديروا سوا بار فوا دو كومباريزون. يعني تيشوفوا ميم اكتيفيتي تيبنيو عليها. بالنسبه لي زوطيل لا فالور لوكاتيف كتحدد بواحد لي كويفيسيون هما عاطينهم في لا لوا 4706. هاد لي كويفيسيون هادو كما كتشوفوا هنايا، les coefficients sont fixés par la loi comme suite: 2% lorsque le prix de revient est inférieur à 3 millions de dirhams, 1,50% lorsque le prix de revient est égal ou supérieur à 3 millions
3 millions est inférieur à 6 millions de dirhams, 1,25, ainsi de suite, qui m'a jusqu'à 1% supérieur à 12 millions de dirhams. Inch'Allah, on va dire un cas pratique là, le calcul des hôtels et le calcul aussi. On a d'abord غاديين بالتدريج chaque séance غنشرح فيه caractéristiques ديال la taxe professionnelle. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.